دور صليب الراي لعمس تريا يسرك اليوم عمس الاشواق، واللي حضر عند المشاكل يحلها يجعل طويلة العلوم قصار. لا تعتني بالله لو تثر ماله تراه بو في ظلالة غار. حمامة حريدها في وريدها ما تحمل القانص ولا الصقار، واللي طلبته حاجة ما يجيبها والدين ما يكفي على الاعذار. ولحيت هرجة في السعة قلت فارس وانجل ملاقى قال يا ستار. عسى عضات ما يذري ذراها عساها بعد خضر الغصون هجار. انذر قوي الحظ عن برزة الردى ودور غرة الخوي والجار. اسلك طريق الحق لا طول المدى ولا تقاضيه لجميل انكار. ومن دور العيلات قاضه بمثلها ومن لا يقاضي بالفعول حمار. خطا القريب علة داخلية علة خفات اشخاص بهالابصار. الا لو انه رفيق قريب انذرك لا تبدي فيه الاسرار. واللي عثر عندك رفيقك بزله تفخر بها ما هي عليك بعار. وان طحت في عين ذليل وزامح اصبر وبدل ديرته بديار. ما يصلح المبنى على بيت نملة لبد من عقب العمار دمار. وان شفت مقرود قليل بصايره اصبر ويبدي لك عليه مثار. يتفيك بالمقرود مقرود مثله طوال النوايا والاجال قصار. ذا قول من ربعه هل العز والوفا لوصل من صب الحبيب انذار. هذا وصلى الله على سيد الملا اللي بنى.